ندوزو الموضوع الملك عمركم محمد الخامس ونمشيو للمحاور كاملة. كخلاصه، الشابي ادهشني بانه دخل مباشرة في الموضوع، يعني ما احتاجش وقت باش يفهم شنو خص اللعابه اللي عنده، المحدوديه l'effectif اللي عنده. هو راه داز في الرجاء وكيعرف الرجاء وكيعرف العقلية ديال الرجاء. هو غير الحظ اللي عنده جا في واحد الوقيته اللي ما كانش فيه عبد الصادق. عبد الصادق كان لعب فيه Coupe d'Afrique، الاربعاء حد هذا كان ال cumul ديال les matchs، واللعابه ديال الرجاء دازوا من واحد التجارب من الناحية الذهنية اثرت عليهم، les changements ديال les entraîneurs، المشاكل، التصريحات، اللعابه باغيين يمشيو. مشكلة ما كانش تقني، مشكل كان نفسي، كان ذهني. donc حيت هاد المراحل اللي مروا منها اللاعبين ديال الرجاء مراحل صعيبه، وجا الشابي في هاد الوقيته ما لقاش، لقى مفرغ لل championnat، عنده اسبوع كامل فين يشتغل، فين يوصل الافكار ديال، حيت اللاعبين اذكياء. اللاعب غير من الحصة التدريبية ديالك، من الحصص التدريبية كيحترموك. ومن الناحية الفردية، ملي كتصلح شي لعاب تيكون دار شي خطا في شي choix ولا في شي geste technique وكينجح به وكيعطي نتيجه، كيزيد يحترمك. راه اللعابه اذكياء، ملي كيشوف داك le style de jeu اللي اختاريتي وكيبانوا فيه مزيان كيزيد يحترمك. donc راه les connaissances ديالك plus la motivation ديالك اللي كتحمسهم، حيت الكره c'est un sont des liens sociaux، علاقة اجتماعيه. l'entraîneur اللي ما يكونش près des joueurs، écouté par les joueurs، افكاره واضحه، عنده حتى هو سلوكات ذهنية اللي غيدوزها يمررها اللاعبين، ما غنشوفوش النتائج. بالنسبة لي دابا حاليا الرجاء، اي مدرب جا هو كتفرض عليه الهوية ديال الرجاء. راه شحال من مدرب جا نفس الاسلوب، la conservation، la possession، les changements de permutation ديال les postes. اي مدرب جا، donc جاو في واحد المرحلة ودخل شي لاعبين اللي كانوا متعطشين. هنا في كيبان القوة ديال المدرب، ديما كتدخل داك اللاعب اللي جيعان، اللي متعطش باش يعطي. donc هاد دار بعد les changements، جاب des joueurs من les espoirs، redynamisa le groupe. ملي كت redynamiser le groupe، اش كيوقع؟ دوك اللعابه اللي عندهم poste titulaire كيخافوا على ال poste ديالهم. هنا عاوتاني في كاين القوة ديال المدرب، كيخلق واحد la concurrence loyale، واحد المنافسة الشريفه. هذيك المنافسة الشريفه، دوك اللاعبين les cadres تيوليو خايفين على بلاصهم، وهذاك الخوف اش كيعطي؟ كيعطي تركيز وكيعطي اداء. donc بالنسبة لي وثانيا باقي شي اختبار صحيح، اختبار صحيح ديال الرجاء باقي ماشي مع شي فريق اللي صحيح، اللي كيديروا نتائج. اللاعبين تحرروا من الناحية الذهنيه، لان تقنيا اللاعبين من اجود اللاعبين اللي كاين في البطوله. تحروا نفسيا، ذهنيا تحروا، شناهم ولاو كيلعبوا، ولات la communication بعضياتهم اللي ما كانش في عهد عبد الصادق وفي عهد هذا. donc باين كاين واحد l'impact، واحد التاثير. ما يمكنش نكونوا حنا كاع مجحفين ديال، كاين un travail ديالو، sinon راه donc كاين l'impact وكاين التاثير ديال المدرب التونسي. الكره ولات دابا مابقاش sur le plan technico-tactique كتخدم عليها كمدرب، تخدم على le côté mental، les attitudes mentales، l'aspect mental، لانه هو اللي كيعطيك un joueur كيربح les duels، كيربح النزالات، كيولي مقاتل، كيولي محارب، كيولي عنده ديك l'agressivité، كيولي عنده ديك اش نقولوا التضحيه، le sacrifice pour le collectif. هادشي ما كنشوفوش، حيت هاد السلوكات الذهنية هما اللي كيعطيونا le rythme، حيت le football c'est quoi؟ الايقاع المرتفع. هنا ما كاينش الايقاع المرتفع عندنا في البطوله. على كلامك السي دريس، هو انا شتي l'image ديال الفردوسي مثلا مع الشابي ولاعب اخر السي محمد، فردوسي الشابي ماشي هو فردوسي جميع الناس اللي شفناها. هو شوف، هو أو اهم حاجة بالنسبة لاي لاعب هو انك تلعب ليه على ال moral وعلى النفسية ديالو. كنظن بان لان التواصل مع اللاعب مهم بزاف، انك تعطيه ديك الثقة ويكون يحس بان كاين واحد le courant دايز، وانك تشجعوه بانه واخا يغلط يعني كتزيد عاوتاني تشجعوه. كنظن ان الشابي ناجح في هذا. فهاد le volet ديال انه مع اللاعبين حنا كان عندنا فريق قوي، حنا عندنا اللعابه اللي يديروا، حنا عندنا هادي، حنا كذا، فكيكبر بهذوك اللاعبين. وكنظن حتى في التداريب فكيعطيهم هاد الميزة، هو اللي مخليه انه مع يعني انتصار جوج عطى الثقة للاعبين ديال فريق الرجاء الرياضي. كنظن لحد الساعة الحصيلة ديالو يعني ايجابية، وربما 6 النقاط بينه وبين فريق الوداد راه باقي كلشي ملعوب، يعني باقي غيتلعبوا بيناتهم، باقي الجيش غيلعبوا مع كنظن مع الوداد، بالتالي باقي فرص باش ان ممكن الا كان شي تعثر الوداد ولا الجيش ولا كذا والرجاء دار شي انتصار يعني يقرب للمركز الثاني ولا المركز الثالث. بالتالي حتى هذا الحافز ديال ان يعني مشات البطولة oui، ولكن راه باقي لاعب انا والجيش والوداد وكذا ممكن ننافسهم على المركز، حتى هو الهدف اللي حطو ومن الاهداف اللي يقدر انه لا حققها يتجدد العقد ديالو ويضمن البقاء ديالو ولا الاستمرار ديالو مع فريق الرجاء الرياضي. فكنظن لحد الساعة قايم بالواجب ديالو، سواء يعني على المستوى التكتيكي كيفاش كيجيري المباريات، او لا على حتى يعني سميتو معموري شفناه كيفاش انه ملي كتحرر اللاعبين ربما من الضغط وكتقول لهم غير لعبوا ما كاينش هذا وتكون هذا، فكنظن بان اللاعبين كيعطيو داكشي اللي عندهم، حتى ملي كتكون الغيابه حتى هو كاين خفيف غيب، ولكن مع ذلك على راسي ولا تشخشخ داروا مباراة في المستوى. فكنظن على العموم الرجاء خرجات شوية من هذيك الازمة النفسية اكثر من ازمة نتائج، وبدات كتمشي يعني تترجع الثقة، المعنويات ترتفع ويقربوا من الصدارة. Alors ملعب مركب محمد الخامس كموضوع درناه في النقاش، ولا ناقشوا تطوان قبل نديروا ملعب مركب محمد الخامس، ناقشوا تطوان المغرب تطوان. فكنظن تطوان يعني جوج ديال الاشياء اللي ربما زعما ما مقبولاش. الحاجة الاولى هو ان حيدوا مجموعة من اللاعبين وفرضوا عليهم يجيو يترينوا مع 5 العشية، لاعبين ما عندهمش العائلات ديالهم تما، كتجيب لعاب يترين مع خدمتكم مستمعاتي مستمعي الكرام، احنا كنتهيئوا للنقل المباشر للقاء التاريخي المنتخب الوطني المغربي ومنتخب البرازيل الزعيم في كرة الصالات عالميا في دور الربوع. مستمعاتي مستمعي الكرام، بالاستوديو معي زميلي مصطفى بوشتا عن القسم الرياضي. مصطفى مرحبا بك. مرحبا الاستاذ ابو سهل ومرحبا بالمستمعين.